أن هذا السكن حق العمال الجديد، فيه مباني منه كده. طبعا هذه المكاتب يجهزوها علشان المشروع حق الكورنيش، المباني والتحلية. شوفوا هذا الآن يجهزوا العمال ما شاء الله على طول، عملوا لهم مكاتب على البحر. يعني أنا أحسد الموظفين بيكون هنا، الذي طبعا هذا مكاتب، والسكن هناك حق السكن حق التحلية. وهذا في عذاب مباني. شوفوا بالله، يوم يداوم واحد، يعني يداوم على كورنيش الوجه، تاقيله نفسية حتى للشغل. أنا بصراحة ارتحت لهذا الذي بيقعد، هذا الشبابيك 4 شبابيك. طبعا برويكم داخل بيتقسم مكاتب، هذا طبعا تبع الشركة هذا المنفذة هنا، المقاول الرئيسي شركة التحلية. وما عدا مقاولين ما أنا عارف ايش اسمها المقاولين. بس هذا شباك. شوفوا خليكم ركزوا معايا. هذه الحركة هذه. شوفوا هذا الشبابيك على البحر. تخيلوا ما يداوم واحد يشم هواء البحر. الجزيرة قدامك طبعا. شوفوا على منظر رائع جدا. أحلى فيديو هذا، بس بنخليه قصير يعني. شوفوا هذا البحر، الساحل، وهذا العمل حقهم، وهذه المكاتب بدون مكيف. والله بدون مكيف يجلس الذي بالمكتب هنا. يا مدير السلام عليكم، ازيكم؟ مصر ولا باكستان ولا من؟ مصر اجدع ناس واحلى ناس حبيبي انتو. هذا العمال طبعا من مصر الحبيبة. كم منكم يا باشا؟ كم 4 عمال ولا 5؟ ما شاء الله، الله يعينكم، الله يقويكم. متى بتخلصوا المكاتب هذه؟ ما انا خليهم يجيبوا لكم الخشب. لا انا بس علشان تقرير متى. حاضر ابشر. شوف يعني والله على البحر، هذا المكتب وهذا البحر. انا حول الصورة على البحر. ابو امير من مشروع البحر الاحمر. احلى فيديو هذا طبعا.